اصلا اول حاجه في الوعي بلغات الحب. ساعات كمان الانسان نفسه بيبقى بيدي بطريقه بس نفسه يستقبل بطريقه. ساعتها مش عارفه ليه حاسه ان انا كنت مصدومه. لقيت ان ممكن ناس تبقى مستنيه لغه حب من فاطمه غير اللي مستنياها من رودين. لازم هو يبذل مجهود عشان يعمل ده، ما يجيش مثلا يقدم لي بس افعال ويقول لي ده اللي عندي. مش بس كده، باختلاف حالتنا احنا مع الشخص. يعني ان ممكن انت تختلف اصلا من وقت للتاني ومن شخص للتاني في لغه الحب. ودي كانت من الحاجات اللي بتخليني اللي هو ايرور، ايه ده ازاي؟ اول مره اكتشف معنى كلمه لغات الحب كنت من 2000 تقريبا و18 اخدت كورس ساعتها. والمدربه اتكلمت عن لغات الحب وقالتها كل واحده، وساعتها قالت انه كل واحد فينا يعني يكتب يرتبهم. طبعا كلمة لغات حب بقت متداولة قوي دلوقتي كتير على السوشيال ميديا، وهم 5 اللي هم الهدايا، اللي هو تقديم الهدايا. ده الأوقات الممتعة هي إني أدي وقتي للطرف التاني. كلمات التأكيد اللي هو الكلام اللطيف والثناء والشكر وكده. 4 التلامس الجسدي. واللغة ال5 تقديم خدمات أو أعمال خدمية، يعني إن أنا أكون بعبر بحبي للطرف التاني بأفعال. ما كنتش أعرف الجملة نفسها، المصطلح أيوه نفسه، بس كنت فاهمة المعنى. لما رحت رتبت لغات الحب بالنسبه لي لقيتها مختلفه عن اللي حواليا. ساعتها مش عارفه ليه حاسه ان انا كنت مصدومه. كنت متخيله انه طبيعي انه اللي حواليا زيي. دي اصلا اول حاجه في الوعي بلغات الحب، ان لغه حبنا اساسا مختلفه. يعني مش بالضروره ان اللي حواليك لغتهم هتبقى زيك، ولكن انا بعرف، يعني انا بتعرف اصلا انا شخصيا على لغات حبي، وبتعرف على لغات حب الطرف التاني، واصلا بساله كمان، اصح ان انا اساله. وهنا لو لغات حبنا مختلفه بنقرب المسافات، هو يعمل اول لغه حب ليا وانا اعمل اول لغه حب ليا. التركه اللي بتحصل بقى او المطب اللي بيحصل انه كل طرف من الاطراف يعني بيرفض بشكل ما انه لا انا مش هعرف اعمل ده. ما انت مثلا ممكن يكون لغه حبك الاولى عندي الاخيره، فمش واصل لي الفكره. انت مهمه عندك. يعني مثلا انا لغه حبي الاولى الهدايا، طرف تاني لغه حبه الاخيره الهدايا. مش هو اصلا مش بالنسبه له مش بعرف اعبر بالحب بالهدايا، ما بعرفش اجيب هديه، ما بعرفش اختار، ما بعرفش اصلا اعرف ازاي الشخص ده محتاج حاجه. نفس الكلام برضو في الكلام. في ناس لغه حبها الافعال، ان هي تبقى متواجده، بس ما بتعرفش تتكلم كلام كويس، يعني كلام لطيف كتير مع الطرف التاني، او مش بتقول كلام حلو. فالطرف التاني يفضل متضايق ويفضل متهم انه الطرف الاول انه مقصر في حقه. هو مش مقصر في حقه، هو بس مش فاهم لغه حبه. عشان كده الوعي بلغات الحب حاجه اساسيه جدا، مهمه جدا في العلاقات، بتخلينا نعرف بعض وبتخلينا نعرف نتواصل. هي فعلا الوعي ده اول مرحله، وعي ان انت تبقي فاهمه انه الناس مش شبه بعض في الحته دي. فدي اول حاجه، ان انت اصلا تبقى فاهم ان في اختلاف، كلنا عندنا ال5 بس بنسب، فكل واحد عنده اولويات مختلفه عن التاني، وكل واحد بيعبر بطريقه عن التاني. في ليفل تاني، فكره انه خلي بالك ان ممكن تكون انا بدي الحب بطريقه بس مستنيه بطريقه. انا بعمل لك حاجه كويسه بس مستني كلمه حلوه مثلا. ف يعني ساعات كمان الانسان نفسه بيبقى بيدي بطريقه بس نفسه يستقبل بطريقه. فبيكون اللي قصاده مش فاهم ده ليه. انت بتعمل لي فانا بعمل لك، انت بتقول لي فانا بقول لك، لكن فكره ان انا افهم التويست ده مش بفهمه. الفكره دي بالنسبه لي هي من الحاجات الاساسيه جدا انك تفهمها في لغات الحب كمستوى اول في الفهم عن لغات الحب. بس في مستوى تاني لاحظته بقى عند الناس، في مستوى اعمق في الوعي بنفسك. فاكره لما كنا بنقول ان احيانا عيوبك نفسها بتتغير من شخص للتاني زي المركب الكيميائي؟ لقيت ان ممكن ناس تبقى مستنيه لغه حب من فاطمه غير اللي مستنياها من رودين. ليه؟ احيانا بيبقى المساحه اللي مديها فاطمه في حاجه مخليه عشم اللي قصادي في الحاجه دي. مثلا فاطمه من الناس اللي بتتكلم كويس، فانا دايما مستني من فاطمه الكلمات الحلوه. لكن حد تاني هو مثلا انا عارفه انه طيب وخدوم مش عارفه ايه، فمستنيه منه انه يعمل لي الحاجه دي لما ابقى محتاجاها. فلاحظت ان احنا بيختلف كمان لغه حبنا من شخص لتاني. احنا بنحب الناس حتى وبنستنى منهم لغه حب باختلاف الاشخاص. مش بس كده، باختلاف حالتنا احنا مع الشخص. يعني احيانا تبقي واصله في علاقات معينه، العلاقات الطويله، ممكن صداقه، ممكن جواز، اي علاقه طويله شويه، تبقي واصله لمرحله انك قفلتي من الشخص اللي قصادك، انت خلاص فقدتي الامل في الحته دي. على الاقل اديني دي، فاهمه اللي هو ايه؟ طب انت مش بتعمل لي حاجه من اللي انا محتاجاها، طب على الاقل كلمه حلوه، كلمه تقدير، ما تساعدنيش بس قول لي كلمه حلوه. فبيبقى ساعتها مش عشان دي لغه الحب بتاعتها، أيوة. بس عشان ده تقدير. عشان ده اللي انا مستنيه بس. يعني هي عارف اللي هو سديت الباب ده، طب اي باب مفتوح. فبيكون ساعتها احنا محتاجين نعي اصلا انه ممكن انت تختلف اصلا من وقت للتاني ومن شخص للتاني في لغه الحب. فده لمستوى من مستويات الوعي
اعلى كمان في لغات الحب. إمم. وبعدين اكتشفت انه كمان هي مش بس لغه من لغات الحب، هي من مقومات الحب. إمم. يعني تحس ان الخمسه اصلا، تحس ان انت لو بتحبي حد الطبيعي انه الحياه يبقى فيها منهم. إمم. يعني الطبيعي ان انت لو بتحبي حد يبقى لما يعمل حاجه تقولي له كلمه حلوه عليها، لما يبقى تعبان ولا محتاج مساعده تقفي جنبه فيها، إمم. يبقى في وقت مشترك ما بينكم، ده اساسي بغض النظر هو لغه او أيوه، مش لغه، ده أساسيات اساسي. العلاقة أصلًا. فتحسي انه لغات الحب هي مش بس لغات تعبيريه، هي مقومات للحب. هي إمم. من غيرها الحب مش هيبقى حب. إمم. الحب مش هيبقى حب لو انا مش فاكره. يعني ستات كتير جدا بتزعل لما مثلا جوزها ينسى عيد ميلادها ولا عيد جوازهم ولا بتاع عشان الهديه. لأ. مش عشان الهديه، عشان الهديه في الوقت ده بتدي معنى معين. إمم. فهي دي الفكره. فتعتبر لغات الحب عامله زي مقومات للحب كده. إمم. هي اصلا الصح ان انت تنوع ما بينهم. إمم. بس هي الفكره انه طبيعي انك هتبقى عندك واحده شويه عندك قدره على هي تقضيها الطُب في ال5 فبتتصرّف من خلالها في العلاقة. تلقائي او عفوي في إمم. تتكلم. إمم. فده حقيقي، لكن هم هم نفسهم مقومات. في حاجة كمان عايزة أفرّق بين لغات الحب والتقدير. لغات الحب بتتمارس زي ما أنتِ قُلتِ كده بشكل تلقائي في العلاقة. يعني مثلًا لو أنا لغة حبي الأولى مثلًا إن أنا باحب أسمع الكلام حلو، والطرف التاني عارف ده، طرف قريب مني مثلًا في الأسرة، صديقة قريبة جدًا، زوجي مثلًا، هو مُدرك إنها لغة حبي الأولى إن الكلام الحلو، لازم هو يبذل مجهود عشان يعمل ده، ما يجيش مثلًا يقدّم لي بس أفعال ويقول لي ده اللي عندي. فلغات الحب مهم نتعلمها، مش مجرد إن أنا أكتشف لغتي وأكتشف لغة الطرف التاني وأسكت. ما هي ممكن تكون مختلفة، هي طبيعي هتكون مختلفة، ولكن أبذل شوية مجهود في إني أتعلمها، إن أنا أقول لها، مش هيبقى طبعًا أتعلمها اللي هو 100% يعني هاشبعها عندها، لأ طبعًا، بس اللي هو على الأقل ما ابقاش أنا باقدّم في حتة هي مش مدركاها، هي مش فاهماها، اللي هي الأفعال مثلًا، هي عايزة كلمة حلوة. هنا هي مش طالبة تقدير، هنا هي دي حاجة بتشبع احتياجها. هي دي أصلًا لغة حبها الأولى، فطبيعي أول حاجة تحتاجها منك أول حاجة الكلمة الحلوة، بعد كده هتحتاج الترتيب بقية ال5 مفيش مشكلة، بس أنت ما تبدأش بآخر حاجة اللي هي أصلًا بالنسبة لها نسبتها 30% 20%، مش حاجة تخلّي العلاقة حلوة، يعني مش تخلّي العلاقة حيوية وفيها روح فعلًا. فهو ده الذكاء، هو ده الذكاء في لغات الحب، إن أنا أكون بعد ما يبقى عندي الوعي بلغة حب الطرف التاني، إن أنا حتى لو مش فيّا وترتيبها مثلًا الأخير وترتيبها هي عندها الأول، أبذل مجهود وأتعلم إزاي أعمل لغة حبها هي. وفي نفس الوقت عشان دي حاجة إحنا بننساها جدًا في العلاقات، أنا كمان أقول لها بقى طب أنا كمان دي لغة حبي الأولى، أنتِ لغة حبِك الأولى الكلام، أنا بقى الأفعال، أنا مش بيفرق معايا الفعل، أنا يفرق معايا وقفتِك جنبي. بيفرق معايا وجودِك في المحنة اللي أنا فيها، مش عايزة أسمع كلمة حلوة، مش عايزة أطبطبها بالكلام. وأعرف ناس كده، يعني أعرف ناس تيجي تقولي لها كلام حتى يواسي مش عايزة تسمع، مش بتسد ودنها، مش عايزة أسمع أي كلمة، أنا عايزة وجودِك جنبي، أبقى شايفاكِ قاعدة جنبي. أيوه بس في الموقف الفلاني لازم أقول لِك كلمة تواسيكِ، كلمة تطبطب عليكِ شوية، لأ مش محتاجة الكلمة دي. ودي كانت من الحاجات اللي بتخلّيني اللي هو error إيه ده إزاي؟ المفروض إن أنا في وقت الصدمة، الأزمة أقول كلام حلو، حد يصبّرني مثلًا، كلمة تهوّن. لأ ألاقي مثلًا الطرف اللي قدّامي منزعج جدًا، أنتِ يعني هو دلوقتي الكلام ده؟ مش وقته. عشان كده لغات الحب الإدراك بتفرق حسب الحالة بالضبط، فعلا. على حسب الحالة. وده مش تقدير، يعني ده أصلًا ملوش علاقة، التقدير كده حاجة من مهارات التواصل ومن الذوقيات العامة، فلازم نعملها مع الكل أساسًا. إنما لغات الحب بتبقى حاجة خاصة بالشخص اللي قريب مني، اللي باتعامل معاه باستمرار، أنا خلاص حافظاه وحافظني، فخلاص هابقى حاطة إيدي على حاجات أساسية في العلاقة. وهو ده فعلا اللي بيخلي العلاقة روح. يعني لو بنتكلم عن روح العلاقات هي كده. سبحان الله. عشان كده يعني سبحان الله، يعني تحسي ان ربنا سبحانه وتعالى حتى في المشاهد اللي عملها مع الانبياء سبحانه وتعالى في تنوع في المشاهد. إمم. يعني اوقات النبي صلى الله عليه وسلم يجي حد يأذيه فربنا سبحانه وتعالى يروح مانع عنه الاذى خالص. إمم. صح، طبعا ليها حكم كتير قوي، بس انا إمم. بشوفها سبحان الله من مشاهد الحب والرحمه برضه بتتجلى في اشكال مختلفه. إمم. تلاقي مثلا ربنا سبحانه وتعالى في موقف معين مفيش مخرج منه دلوقتي، فهو إمم. علاجه الوحيد الصبر. إمم. فتلاقي ربنا سبحانه وتعالى بيعمل ايه؟ بيصبر النبي صلى الله عليه وسلم، يا اما قصه نبي تاني يقول له شوف اللي حصل للناس اللي قبليك، يا إمم. اما بان هو يقول اصبر لحكم ربك فانك باعيننا. إمم. بيصبره سبحانه وتعالى بكلام يهون عليه اللي هو فيه. فسبحان الله، يعني لو احنا بنقول ان روح العلاقات هي زي ايه، كاننا بنتخلق باخلاق الله، تشوفي ربنا سبحانه وتعالى ازاي في كل مواقف الانبياء والرسل والقصص اللي ذكرت في القران. ربنا سبحانه وتعالى كان بيدبر في كل موقف شكل معين للرحمه.
وشكل معين للتصرفات، وبعض الأوقات مبيبقاش في تصرف معين ممكن يتعمل، لكن في كلمة ممكن تتقال فتصبّر الإنسان شوية فينتظر شوية. كتير من القصص أُنزلت بتصبّر النبي صلى الله عليه وسلم على حال هو بالفعل فيه. وهكذا. فسبحان الله روح من روح العلاقة إنك تبقى فاهم إنك محتاج إنك تدّي اللي قصادك تعبّر عن حُبّك. إحنا قُلنا اللي جوّه القلب جوّه القلب، لكن رَد الفعل ده اللي خاص باللي قصادي، ده اللي هيوصل لي. فأنا محتاجة أوصّل للي قصادي إن أنا باحبه، بس بلغة هو نفسه فاهمها. لغات الحب حلوة كلّها، كلّها مهمة، بس فعلًا إحنا في عندنا ناس بتلقط أسرع لغات أكتر من لغات، وهي دي روح العلاقة.